يا تلميذ زور زور ما تخليش روحك محظوظ. يا تلميذ زور زور ما تخليش روحك ضحية. قرارات ديكتاتورية والتلميذ أكبر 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 ضحية. يا تلميذ يا ضحية اخرج شارك في القضية. يا تلميذ يا ضحية اخرج شارك في القضية. يا تلميذ يا ضحية اخرج شارك في القضية. ايش عندكم؟ عندنا شنو عندكم انتم؟ شنو عندكم؟ قارفين خاطر قرارات ناس جلول. قرار ناس جلول مش باهية برشا. اصلاحات لازم اصلاحات، ماهمش اصلاحات. مش اصلاحات. هلكونا كل جمعة devoir ات، كل جمعة. كل جمعة، كل نهار devoir. كل نهار. كل نهار devoir نقرا ونعدي، كل نهار devoir. نقرا ونعدي en même temps، ما تصيرش. زعما يجري. طيب انتم الاولاد شنو عندكم؟ نحن على الاول كي عملنا النظام ال semestre عملناه باش نقصوا عدد ال devoir ات، يا اخي هما قاموا زادونا وعملوا لنا مثلا في ال français عندنا 6 devoir ات بخلاف زوز oral وال test فوش، معناتها نحن كيفاش باش نعديو؟ وعربية كيف نعملوا 4 devoir ات وزوز synthèse، باش نعملوا احنا؟ معناتها نقطعوا روحنا، احنا جايين باش نقراو باش نقويو من انفسنا ومعناتها نعرفوا شو نقولوا في وقت نخدموا، مش باش نقراو على خاطر ال devoir. ماهوش حل بالكل. normalement هو كي يعمل حاجة يعملها بالحق صحيحه. في ماليزيا كي عملوا 9 سنين من التجربة نتاع التدريس عمرهم لا طبقوها على التلامذه، بعد 9 سنين باش طبقوها التجربة. يعني برشا ضغط على التلميذ. ايوه زيد ال prof ات ما يراعيوناش، خاطر احنا لازمنا نوصلوا نعديو deux matières d'arithmétique فرد النهار، يجي ال prof يقول لك راهي حاجة قانونية على الاخر وما يهمهمش معناتها في التلميذ، هو juste حاجة قانونية. احنا نعديو français وعربية فرد النهار، هذه حاجة عادية على الاخر بالنسبة لنا، puisque القانونية. هو c'était pour alléger le programme، اما هذا كله طلع كذب على خاطر ماهوش ال programme ولا ياسر compliqué. التلميذ ولا ماشيين معناتها يدخل من الصباح للعشيه، ماهوش داخل باش يتعلم، ماهوش داخل باش يتثقف، التلميذ داخل باش يعدي devoir ويخرج. en plus احنا معناتها حبينا معناتها نوصلوا صوتنا، عملنا عريضة ما نعرفوش اش صار فيها، les profs زاد وقفوا معنا وصحوا عريضة، ما نعرفوش اش صار حتى تطلع الفوق. واضح.